صحيح. هي رؤية دائما المخرج رؤية مغايرة على رؤية الإنسان العادي. ودائما المخرج يرى من عدسة الكاميرا الخاصة به. كيفاش كتشوف مجال الإخراج في المغرب كشاب طموح ودخل المجال والصناعة الإخراجية في المغرب؟ هل ترتقي يعني الطموحات ديال الشباب، الطموحات ديال تطور المجال بصفة عامة، المجال الفني والسينمائي والإخراج؟ آآ إلا قلنا أن فهمتي السينما في المغرب غادا في تطور نقدروا نكونوا كنافقوا راسنا شوية، خصوصًا أننا هذا العام المغرب ما كاين حتى شي فيلم كيمثل المغرب في كان، في مهرجان كان، يعني حتى شي فيلم ما كيمثل مترشح لا في المسابقة لا ولا في البانوراما، وهذا الشيء كيبين أنه مؤخرًا يقدر يكون التوجه ولا ماشي توجه سينمائي ولا السينما دوتور اللي غتقدر نشوفوها كتمثل المغرب في بلدان أخرى، ولكن ولا اهتمام عنده علاقة بما هو مادي وكوميرسيال، أفلام اللي كنشوفوهم تجارية اللي بحال دي ساندويتش ديال المدة ديالو واحد 2 سيمانات في لي صال السينما يدخل واحد شوية ديال الفلوس وصافي ما غنعاودوش نشوفوهم، ما غنعاودوش ولكن واش ثقافتنا كنحاولوا أننا نبريزونطيوها في بلدان أخرين، واش السينما الأوبجيكتيف ديالها اللي نورمالمون هو أنه يكونوا فيها أحاسيس ورسالات واش كاين والّا ما كاينش، كنشوفوا أنه بعض المرات في المغرب باقي شوية ديال